قد آثروك وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من حلقة الإخوان. قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرؤوا من كل نشب فاني. ظهرت عليهم بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوثان. في وقت تربيك الليالي نفروا والله نجاهم من الطوفان. قد هادهم ظلم الأناس وضيمهم فتثبتوا بعناية المنان. نهب الليام نشوبهم وإقرارهم فتهللوا بجواهر الفرقان. كسحوا بيوت نفوسهم وتبادروا لتمتع الإيقان والإيمان. قاموا بقدام الرسول بغزوهم كالعاشق المشغوف في الميدان. فدم الرجال لصدقهم في حبهم تحت السيوف أريق كالقربان. جاءوك منهوبين كالأريان فسترى